نتوما مزيانين بخير. اليوم ان شاء الله الحد وغادي نضربوا ان شاء الله دويره في واحد المدينة اللي déjà كنا شفناها مع بعضياتنا. غادي نضربوا تما دويره، نشوفوا الاجواء كيفاش عامله اليوم مع الاجواء شوية مغيمه وديال الشتاء. نوريكم هذيك المدينة هذيك كيفاش تكون الاجواء ديالها في الشتاء وكذا. المهم خليكم معنا، يلا. so الدراري، كيف ما كتشوفوا رانا في فرانكفورت دابا. الاجواء كيف ما كتشوفوا مغيمه شوية وشوية دقايله، راه الجو ناضي صراحة الله. دابا كنصور بلا stabilisateur، عليها كتشوفوا التصويره كتزعزع شويه. المهم حنا نمشيو دابا عند شي بلايص اللي نكونوا مشينا لهم شي مرة اخرى، فهمتي؟ وخليكم معنا، يلا. المهم الاخوان، رحنا دابا في المول كيف ما كتشوفوا، ها انتم، يلا. غندخلوا نشوفوا شنو كاين بالنسبة les marques، les pièces، مطاعم تا هما. هذا هو المول اللي معروف هنايا في ال centre ديال فرانكفورت، وخليكم مع الكاميرا توريكم شنو كاين. يا هانتوما كيف ما كتشوفوا، هذا المحل ديال اينتراخت فرانكفورت، الفريق ديال فرانكفورت، بحال اللي كنقولوا حنايا اتحاد طنجه ديال طنجه. هادو هما المحلات ديالو هنايا. هانتوما ال outfit ديالهم كيفاش عامل، هذا هو المحل كيفاش عامل. so يا نوريكم les malls كيفاش عامل. هانتوما الحد كيكون خاوي على حساب بزاف ديال المحلات هنايا ما كيكونوا شادين كيف ما كتشوفوا، يعني السبت والحد غالبا كيكونوا مشدودين بسبب انه كتكون عطله، فهمتي؟ والحد بطبيعة الحال الحد راه كتفرض الدولة انهم يشدوا على حسب حقوق العمال وديك الشيء. هانتوما الملابس ديال شنو ماركة هادي، فيلينشتاين، هادشي اللي كاين. المهم كيف ما كتشوفوا ما كاين ما يتشاف هنايا في المول. الحد كاع المحلات والمطاعم هنايا تقريبا مشدودين، حيت الناس كتمشي ترتاح وكاينه خدمة. نخرجوا حنايا من المول دابا باش نمشيو لشي بلايص اخرين ان شاء الله، خليكم معنا، يلا. وكيف ما كتشوفوا الاخوان، هذه هي الالتشطات. كيف ما كتشوفوا هنايا بداو المحلات ديال بحال ديال Weihnachtsmarkt وكذا وداك الشيء. ندورو ونشوفو شنو كاين، وخليكم مع المزيد من الفيديوهات. هانتوما الاخوان كيف ما كتشوفوا الطواجن وكذا، وديما مغرب. بالرجوله، شو انا ماشي زلاجي، انت. المهم جينا وجبرنا واحد ال concert ديال الجاز عندهم هنايا في فرانكفورت، وغادي نخليكم مع الاجواء ديال هذا ال concert هذا اللي جبرنا هنا. هانتوما كيف ما كتشوفوا هذا ال concert عاملينه بسبب اليوم ديال الوحدة الالمانية. نقربوا شوية باش تبان الصورة، فهمت؟ يا هنايا غادي تبان الصورة مزيانه الا كنتو كتسمعوني بطبيعة. Son regard de soir, quand le parfum du soir caramélisé, je l'aperçois. Son regard de soir, quand le parfum du soir caramélisé, you were made. اللي ما عرفش هاد ال concert ديالاش راه بسبب عاملينه بالمناسبة ديال اليوم الوحدة الالمانية، Tag des Deutschen Einheit، اللي كيحتفلوا به كل عام بسبب ديال التوحد المانيا الشرقية والمانيا الغربية. وهذا هو ال concert، كتشوفوا الدنيا عامرة هنايا واخا الحد. You know that I. ودابا رانا في فرانكفورت بروكو. Also غادي نوريكم واحد المنظر اللي مزيون، وصراحة اللي ما وريتكمش في الفيديو اللي قبل اللي كنا صورنا على المدينة ديال فرانكفورت. Donc نخليكم مع الكاميرا توريكم شنو كاين هنا. يلا. ودابا الاخوان جبرت طلعنا فرانكفورت بروكو. صراحة الاجواء اللي مزيانه، يعني واخا شوية ديال الهواء الا كنتو كتسمعوا في المايك فسامحه. صراحة المنظر مني مزيان، غادي نخليكم تشوفوا مع الكاميرا كيفاش كتبان الاجواء هنايا. كنظن القصة ديال هاد القفول اللي كتشوفوا مورايا كاملين بكم عارفينها، ديال اي واحد ديال جوج مربوطين كيجي يربطوا هنايا قفوله مع بعضياتهم، زعما باش يبقاو مع بعضياتهم حتى الاخر. Donc خليكم مع الكاميرا وشنو غتوريكم في فرانكفورت بروكو كيفاش كتبان. يلا. Later on, the city of Frankfurt took over the maintenance and the toll for the bank. كيف ما كتعرفوا الاخوان، فرانكفورت هي كيتسمى نيويورك ديال افريقيا. Also فيها بزاف ديال الابراج المالية كيف ما كتشوفوا هادو اللي مورايا، غادي تكونوا شفتوا معايا شي فيديو، وهادشي اللي كاين. هانتوما كيف ما كتشوفوا الاجواء بدات كتغيم هنايا. هانتوما هادو هما الابراج المالية ديال فرانكفورت، برج ديال فولكس بانك، ديال شباركاس. الناس المانيا غادي يعرفوا هاد الابراج ديالاش. بطبيعة الحال ما نحتاجش نوصفوا الصورة كيف ما كتشوفوا هنايا. فرانكفورت غزاله الصراحة. يا هذا ما كاين اخوتي. غير باش تعرفوا الدراري راه كنتعذبوا باش كنصوروا لكم هاد الفيديو هادو، راه ماشي في الشتا، ماشي في الشتا وكنصوروا لكم الاجواء كيفاش عامله هنايا في فرانكفورت. Donc خليكم مع الفيديو. يو ودابا وصلنا للشارع ديال مأكولات الحلال في فرانكفورت. هذا هو كما كتشوفوا الشارع اللي مورايا خاص بمأكولات الحلال. الى لاحظتوا غتقدروا تجبروا هنايا واحد البلاكه فيها مكتوبة حلال. يا اغلبية ديال المغاربة اللي كاينين هنايا في فرانكفورت، كتجبرهم كيجيو لهاد المحلات هادو باش كياكلوا واحد المحل، واحد الماكلة اللي كتكون عندها علاقة ببلد المنشأ ديالهم وكذا. ماشي غير المغاربة، الجزائريين، التوانسة، الباكستانيين، الهنود، كلشي. و bien sûr اخوتي، ما يمكنش ما تجيش شي مطعم مغربي ما تدخلش تاكل. انا نقلب معكم الكاميرا باش تشوفوا شنو طلبنا اليوم، وخليكم معنا. يلا، هانتوما كيف ما كتشوفوا، اليوم طلبنا الروز بالدجاج كرعين. الدري اللي شي طلب الروز بالدجاج ولكن بيض. هذا فيه داكشي مخلط كيف ما كتشوفوا هنايا، فيه الزبيب والدجاج اللي قام زايدة و la sauce bien sûr. كيف ما كتشوفوا عاوتاني décoration ديال المغاربة وكذا، داكشي كامل هنايا. السمية ديال المطعم غادي نخليها لكم في الفيديو هنايا لتحت. البلاصة راه كاينه في فرانكفورت. والاخوان، هذا الشيء اللي كان من بعد ما خرجنا وكلينا وشبعنا، الحمد لله. دابا رجعنا بحالنا للدار. ما ضرناش صراحة بزاف، على حسب الجو ما كانش كيعاون، الريح بزاف والبرد، وهادشي ما كيعجبنيش انا صراحه. donc نخليكم مع المحطة ديال فرانكفورت Hauptbahnhof. هانتوما كيف ما كتشوفوا هنايا، غادي نوريها لكم دابا. هي هذه المحطة اللي هنايا. يو ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. تهلاو.